البنات كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيتكم بوصفه تحليه البرتقال. تحليه توجد في 10 دقائق والبنه روعه بلا ما نحكي لكم. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. نمروا للمقادير. عندي 2 كيسان حليب، عندي مغرف ونص مايزينا النشاء، وعندي 3 مغارف سكر ومغرف صغيره لافاني. نوضع الحليب تاعنا هو الاول، نضيفوا عليه السكر والنشاء ونبدو نخلطو باش ما تتكتلناش هذيك المايزينا. كما راكم تلاحظوا لافاني نخلوها في الاخير باش تخلي لنا هذاك الطعم تاع لافاني ما يروحلناش. نحركو مليح مليح مليح، ما نحبسوش كاع من التحراك كما قلت لكم باش ما تتكتل لكمش المايزينا وتجيكم كريمه متجانسه. نتحصلوا على هذا القوام. دروك غادي نطفي النار ونزيد هذيك ملعقه صغيره تاع لافاني. وتشوفوا في القوام الاول يبان لكم شويه خفيف ومن بعد غادي يتماسك. نزيد لافاني ونطفي على الغاز. مع استمراريه الخلط دروك غادي نوجد الكؤوس تاعي اللي غادي نكب فيهم. بهذا الشكل نكب الخليط تاعي، ما نعمروش كاع الكؤوس، نديروهم غير في النص بهذه الطريقه. وندخلوهم. انا دخلتهم للمجمد مده 5 دقائق، الوقت اللي حضرت فيه كريمه البرتقال وخرجتهم. نمروا لتحضير كريمه البرتقال. نحتاج كأس عصير البرتقال، مغرف مايزينا و2 مغارف سكر كبار. وبنفس الطريقه نستمر في التحريك حتى نتحصلوا على كريمه متجانسه. بهذه الطريقه الكريمه تاعنا تكون تاني شويه خفيفه. كم عارفين المايزينا غير تبرد تتماسك. نخلوها شويه تدفى بعد ما نطيبوها. بعد ما تفات لنا شويه الكريمه تاعنا والكؤوس تماسكوا في المجمد، نوضع الكريمه البرتقال من الفوق. وبعد ما تماسكوا لي وقت التقديم نزينهم بشويه كريم شونتي في الوسط. وانا درت لهم ورقه تاع النعناع كسرت بها اللون. وتشوفوهم معايا في طبق التقديم. هاي الكريمه تاعنا بعد ما وجدت. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني وتشتركوا في قناتي ليصلكم الجديد. مع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله.